السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بألف خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي بصحه جيده. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا نصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاه. اليوم غنشارك معكم وصفة أكثر من رائعة اللي حضرتها أنا شخصيا وعطتني نتيجة رائعة وحبيت نشاركها معكم، واللي هو السيرو الطبيعي لعلاج البلغم والسعال والكحة عند الأطفال وكذلك حتى الرضع لأقل من سنة. فأنا حضرته للأطفال ديالي وعطاني نتيجة رائعة. فكيف ما كتلاحظوا معايا، بالنسبة للمكون الأول اللي غادي نحتاجو فيه هو اللفت الأبيض اللي كنستعملوه في الشربات وكذلك في الكسكسو. فهذا المكون الرائع يعني كيعطينا نتيجة رائعة في علاج السعال والكحة بدون يعني استعمال مواد أخرى. فهاد السيرو اللي غنحضر معكم طبيعي 100%، تقدروا تستعملوه للاطفال ديالكم، للرضع اللي اقل من سنه وكذلك الناس اللي كيستعصي عليهم يجربوا الادويه، وكذلك حتى النساء الحوامل. غادي ناخذ هنا اللفت ديالنا وغادي نقيوه وغادي نغسلوه مزيان. فهاد اللفت كيتوفر على واحد المكون رائع، يعني كيعطيك النتيجه في نهارها. وهنا كناخد هاد الحكاكه، غادي ناخد هاد الحكاكه اللي كتكون رقيقه اللي كنحكو بها الجزر، غادي نحك بها هاد 4 لفتات. سبحان الله، هاد الوصفه كتعطي نتيجه هائله. وفي النهار يعني بالنسبه للناس الكبار ياخذوا ملعقه كبيره في الصباح وملعقه كبيره عند النوم، وبالنسبه للناس يعني الصغار الاطفال او حتى الرضع يقدروا يشربوها ملعقه صغيره في الصباح وملعقه صغيره في المساء. يعني كتعطي واحد النتيجه هائله رائعه، يعني غير لمدة 3 أيام يعني كيختفي يعني البلغم وكيختفي حتى يعني هذاك الألم اللي كيكون في الحنجرة، وكذلك كتعطي واحد النتيجة رائعة. فهنا كيف ما كتلاحظوا معايا، من بعد ما حكيت اللفت غادي نوضع عليه 2 معالق كبار من العسل، يعني العسل الحر او العسل الطبيعي. فإلا ما توفرش عندكم العسل تقدروا تضيفوا 2 معالق كبار من سكر حبيبات او سكر سنيده، يعني ماشي بالضروره ديروا العسل. فهنا من بعد ما خلطت هاد 2 ديال المكونات، فهنا بالنسبه يعني بدا كيعطينا داك السيرو ديالو. فانا غادي نخليه هنا في المطبخ، غنغطيه بلاستيك غذائي وغنخليه في المطبخ لمدة ليلة كاملة باش كيعطيني يعني جميع المكونات اللي متواجدة في اللفت ويعطيني كمية أكبر من هاد السيرو. نغطيه ببلاستيك غذائي ونحتفظ به ليلة كاملة في المطبخ. من بعد ليلة كاملة خليته يعني ليلة كاملة باش يعني يعطيني داك الماء او يعطيني داك السيرو الطبيعي، ويعطي يعني هذا اللفت جميع يعني الفوائد ديالو. فهذا السيرو اللي غادي تلاحظوا معايا خليته ليلة كاملة. فغادي ناخد واحد المصفات وغادي نصفي هذا السيرو. يا سبحان الله، كيعطي واحد النتيجة رائعة. جربوها لوليداتكم، يعني ما عندهاش حتى شي ضرر، لا على يعني لا الرضع لا الاطفال وحتى يعني الناس الكبار او الناس يعني النساء اللي كيكونوا حوامل، اللي كتجيك مثلا هذا السعال او الكحة وما تقدرش يعني تاخد الادويه. فكيقضي كذلك حتى على الالم اللي كيكون في الحنجره، كيعطي واحد النتيجة رائعة بدون اي ضرر. يعني ما عندهاش حتى شي ضرر لا على الجسم ديالنا
فكيعطينا هذا السيرو اللي كتلاحظوا معايا طبيعي وغني بالفيتامينات ومفيد للجسم ديالنا وما عنده حتى شي ضرر. كما كتلاحظوا معايا يعني كنستعن بالملعقه باش كنعصر يعني هاد السيرو جيدا، فنستعملو يعني اللفت في الشوربه وفي جميع يعني المأكولات ديالنا اليومية، فعنده يعني فوائد عدة على الجسم ديالنا. بالنسبة للاستعمال ديال هاد الوصفة، فبالنسبة للناس اللي عندهم سعال حاد يعني يقدروا يشربوا ملعقة كل ساعة، وبالنسبة للأطفال يشربوا ملعقة صغيرة. فهو كذلك هاد الوصفة كتصلح حتى للرضع لأقل من سنة، يعني ما عندهاش حتى شي ضرر وما عندهاش حتى يعني شي آثار جانبية. هو كيصلح للكبار والصغار والناس اللي كيستعصي عليهم يشربوا الأدوية. فوضعته في هاد الأنية ديال الزجاج اللي عقمتها من قبل. بالنسبة للأطفال، فأنا بالنسبة للطفل ديالي فكنستعمل ليه هاد الأداة اللي كتكون يعني مع السيرو ديال السخانة، فاني كناخد ليه واحد الكمية يعني تقريبا ملعقة صغيرة، باش هكا كنضمن انه شرب ليا هاد السيرو يعني كيعطي واحد النتيجة رائعة. نتمنى تنال الإعجاب ديالكم هاد الوصفة، جربوها. فأنا جربتها وعطتني نتيجة يعني في نهارها، يعني لا يعني فبالنسبة لهاد البقايا اللي حصلنا عليها من اللفت فما كنرميوهمش، فكناخدو نتناولو ملعقة كل ما يعني اشتد علينا السعال، فهما كيعطيو كذلك نتيجة رائعة وكيقضيو على الالتهابات والألم اللي كيكون في الصدر وكذلك في الحنجرة. فكتكون يعني مرافقة لهذا السيرو الطبيعي اللي حضرت معكم. جربوه وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء اللي كيتعم الفائده، وما تنساوش تخليو لي اعجاب للفيديو واشتراك في القناه الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه، وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد القناه، وكذلك تخليو لي تعليق محفز. والى الملتقى ان شاء الله في فيديو اخر، في امان الله. شكرا على المتابعة.